ده شكل رخام ترابنتين، وده باشمهندس حسن. شركه نمك ارتكس. عارفين باشمهندس حسن اتحداني في ايه؟ اتحداك ايه بقى؟ اتحديتك ان احنا نجيب ماتيريالز تبقى زي الترافنتاين الطبيعي وتبقى اخف منه واسهل في التكلفه، ولما اجي اركبها عندي اوريدي في الفيلل او في المطاعم او في اي بروجكت احنا واخدينه ما كلفناش كتير وتبقى سهله في التركيب. وانا قلت له قبلت التحدي، تعال نشوف التحدي هينفع ولا لا. يلا بينا. بس كده. ها لا بصراحه الفيرست امبريشن لما تيجي تشوف اللوك بتاعه انا مش شايف فيه فرق بين الترافنتين او بين الملمس بتاعه خالص. هو بص التنقير، هي نفس التنقيره يا جماعه ونفس التشبيحه الموجوده نفس اللون. لسه ما خلصناش التحدي. انا عايز اقول لك ان ده كمان بقى مهم جدا، ان هو فليكسبل قابل للدوران. خلاص انا كده اند جيم. مش هتبص يا جماعه، فكره ان انت اصلا الماربل الطبيعي تحط منه تعمله على سطح كيرفد او ان انت تعمله بشكل كيرفد بيحتاج معالجه، بيحتاج صنفره، بيحتاج انت اكيد انتوا عارفين كل البروسيس دي. انت كده قتلت الفكره دي تماما. ويستحمل عوامل جويه، كل العوامل الجويه اللي انت متخيلها اوريدي معالجه ضد الميه، كل حاجه ضد هو ده اللي احنا عايزينه دايما. الحاجات دي يا جماعه مش موجوده في مصر، هي موجوده بشكل ليميتد اديشنز مع باشمهندس محمد سلام، واحنا بجد فخورين ان احنا بنتعامل معاه لان هو فعلا ما شاء الله عليه انسان كرييتيف، بيفكر دايما في الماتيريالز اللي بتعمل ايدج في السوق بشكل كبير. فعشان كده دايما احنا بنعمل كولابريشنز مع ناس يبقى اوريدي شركاء نجاح معانا ان شاء الله في البروجكتس اللي جايه. احنا بصراحه متفاجئين. لا كسبنا جامد. كسبنا جامد. ومع محمد سلام انت في امان جبت الباشمهندس مبسوطين بجد في يعني احنا اوريدي احنا براود ان احنا بجد نحط ماتيريال زي دي معانا في الماتيريال سيلكشن. اساسا كنا مستنيينها من اسبوعين.